تلاتة. البحار وحب الأصدقاء. كان يا مكان في كل زمان ومكان. كان في بر وبحر وسماء. فيهم حكات ومحتكات، بنسمع عنهم حكايات وروايات. من تلك الحكايات حكاية سمكة البهلوان اللي بتبني بيتها جوه شقائق النعمان، اللي بتحميها من غدر الزمن أو هجمات الجيران. هجمة أخطبوط أو قرش أو مخالب سرطان. اللي بيحمي البهلوان هو التعاون مع بعض الجيران في كل نوع من كائنات في الطيب والشرير. يعني لو خرجنا سوا من المكان وطلعنا كام متر كمان هنلاقي مركب أصحابها في حالة من الروقان بيحاول يربطهم قرش، لكن حواهم الغواصين من غدر الزمان. القرش حماه أصحابه من الصيد أو الطبخان. وكذلك السحاب في السماء، عصافير كانوا أو غربان.